Assalamu alaikum. Donc, toujours dans le chapitre 4 des fonctions d'entreprise, nous sommes arrivés à la partie 2. Là, je vous ferai les deux parties. Donc, la fonction commerciale et marketing, et puis la fonction comptable et la fonction financière. Donc, concernant la fonction commerciale et marketing, donc ça se divise en deux, qui est la fonction marketing, ou qui est la fonction commerciale, qui sont vraiment reliées le badiaton. Donc, qu'est-ce qu'on peut dire sur le marketing ou sur la fonction marketing? C'est qu'au début, elle était inexistante au début. Ou de plus en plus d'importance au fil du temps. Et là, l'importance de la balance, لأن شحال هادي كانت l'offre قليلة par rapport à la demande. يعني العرض قليل بزاف par rapport للطلب. Donc, ملي يكون العرض قليل les consommateurs ما عندهمش لو شوا كيمشيو بزاف منهم يشريو البرودوي من عند هذاك الفورنيسور ديك لونتربريز الوحيده اللي كتبيع واحد البرودوي. دونك انا الا محتاج هذاك البرودوي غنمشي نشريه بزاف مني بالثمن اللي هو فرضو عليا ايتترا. مي شنو طرا باغ لا سويت سي كو تقلبات الايه. دونك لوفر بقات غدا كتزاد، يعني ولات لا كونكورونس كثيره. هنا فين بان لانتيغي ديال ان لو كليون هو اللي خصو يكون ساتيسفي. دونك دابا ولاو لي كونكورون ولا المنافسين كيتنافسوا بيناتهم باش شكون اللي غادي يرضي اكثر لو كليون. دونك سي سا ليدي اللي جات بها لو ماركتينغ. دونك الماركتينغ سي devenu هو لو لien ما بين الكليون وما بين l'entreprise. Donc le marketing, la fonction marketing كتغروبي ليا l'ensemble ديال les activités اللي كيخليو واحد l'entreprise جوج الحوايج principal. اولا انها il comprend les attentes ديال les consommateurs et la situation du marché اللي كاينه فيه، c'est-à-dire كتفهم شنو هما les besoins les attentes يعني ديال les consommateurs احتياجات ديالهم، وحتى لو marché اللي هي فيه situation ديالو كيفاش دايره. دونك ملي كتفهم هادشي مزيان كتحاول تانفلونسي لو كومبورطمون ديال هاد لي كونسوماتور ديال المستهلك بواحد لو سونس اللي غيتماشى مع لي زوبجيكتيف ديالها. دونك شنو هما لي زوبجيكتيف، لي 3 زوبجيكتيف برينسيپو ديال لو ماركتينغ؟ créer, fidéliser et développer هاد المره ماشي لي ressources humaines mais plutôt les clients, le portefeuille client, يعني l'ensemble des clients. Donc شنو هما لي 3 choses؟ les clients on veut les créer بعدا. اولا كتاتيري لي كليون باش كيجي يشري من عندك، ولكن ما تبغيش يشري عندك غير مره واحده. c'est pour ça que le marketing vise انه fidéliser le client، يشري ويعاود يرجع يشري etc. et aussi développer la clientèle. ما تبقاش غير بنفس العدد ديال الكليون اللي بديتي به، باسكو الا كان البرودوي ديالك مزيان وكيناسب داك لو كليون اوسي forcément داك الكليون غادي يهضر عليه autour de lui etc. وغيجيب لك حتى هو نيت d'autres clients يعني grâce à la qualité ديال البرودوي ديالك، grâce ان لو برودوي ديالك كيجاوب على بزاف ديال لي بوزوان. وشكون اللي كيعاوننا على ذلك؟ سي لو سيرفيس كوميرسيال. داكشي علاش كنشوفوا لو لien ما بين لا فونكسيون ماركتينغ اي لا فونكسيون كوميرسيال. دونك كتلاحظوا حتى هنا كاينه واحد لا ريلاسيون وين وين مع لو كليون، غانيون غانيون. لو كليون عاجبو الحال مع لونتربريز حيت كيلقى لو برودوي اللي كيبغي بالثمن اللي بغا هو ايتترا بالكاليتي اللي بغا هو، ولونتربريز كتربح غراس ان هاد لو كليون عاجبو لو برودوي كيبقى يشري. يعني الفكره ديال الماركتينغ سي انها تبني واحد العلاقه دو لون تيرم مع الكليون اللي تكون مبنيه على لا كونفيانس وعلى ارضاء الطرفين. دونك شنو هي لا ديمارش ماركتينغ؟ لا ديمارش يعني لي زيتاب ديال الماركتينغ. on peut dire que كاين 3 principalement. donc عندنا le marketing d'études, le marketing stratégique et le marketing opérationnel. يعني les études c'est les études de marché باش نفهموا le marché والentreprise l'environnement ديالها. stratégique يعني كنحطوا لا استراتيجيه الخطه ديالنا ولا لا بلانيفيكاسيون اللي متعلقه بالماركتينغ، يعني شكون هما لي كليون ديالنا، كيفاش غنديفيزيو لو مارشي ايتترا، وشنو هي لوفر اللي غنعطيوهم. و لي ماركتينغ اوبيراسيونيل هنا بحال التنفيذ اون فادير، هما لي زاكسيون ماركتينغ باش نلونسيو لو برودوي والثمن اللي غنفيكسيو ليه ايتترا.
Donc on va un petit peu plus. Le marketing d'études, définition ديالو شنو هي؟ il a pour objet de recueillir un maximum d'informations sur le marché. هادشي اللي قلنا. يعني كنلقطوا le maximum ديال المعلومات على le marché ديالنا. Les clients ديالنا شنو كيبغيو شنو ما كيبغيوش etc. les habitudes ديالهم etc. les prospects. Prospect هو client potentiel, client محتمل. باقي ما ولاش client ديالي مي حنا ما كرهناش نردوه client. هذا هو المعنى ديال prospect. هي اللي كتجي منها واحد كلمه prospection. prospection هي la recherche ولا التنقيب كتقلب على دي clients. Donc un prospect عقلوا عليها c'est un client potentiel يعني un client futur ولا محتمل يولي client ديالي. consommateur يعني المستهلك, les concurrents, les fournisseurs, mais aussi l'environnement. يعني شنو كيطرا au niveau ديال الاقتصاد ديال البلاد, au niveau juridique يعني les lois اللي كاينين, sociétal la société, environnemental يعني البيئية, اي تغييرات تقدر تكون مناخيه, تقدر تكون اقتصاديه, اجتماعيه, تكنولوجيا etc. اللي كطرا في داك المجتمع اللي انت لانسيتي فيه البرودوي ديالك ولا لونتربريز ديالك, راه خصك تعرف التطورات ديالهم حيت تقدر يكون عندها تاثير على هذا البرودوي اللي كتبيع. لو ماركتينغ استراتيجيك شنو لو رول ديالو؟ هو انه يديتيرميني لي زوبجيكتيف ماركتينغ et l'ensemble des orientations et décisions يعني عقلوا مزيان ملي كنقولوا استراتيجي هما لي ديسيزيون لو بلان ايتترا اللي متعلقين بلا استراتيجي ماركتينغ دو لونتربريز. يعني هنا مثلا كتحط لي زوبجيكتيف ماركتينغ, انا بغيت يكون عندي هاد لو نومبر دو كليون, بغيت يكون الشيفر دافير ديالي بهاد القد, بغيت يكون عندي البار دو مارشي يعني الحصه ديالي في السوق من ناحيه المبيعات ها شحال ايتترا ايتترا. و بيان سور حتى دي ديسيزيون استراتيجيك متعلقين بالماركتينغ يعني شكون هما لا سيبل اللي غتكون عندي, شكون هما لي كليون اللي غيكونوا عندي, اش من كاتيجوري مثلا, واش انا غنبيع مثلا كنت غنبيع حوايج, واش غنبيع الحوايج لي زونفون ولا لي زام ولا لي فام, وشنو لي سبيسيال في هاد لا مارك ديالي, واش شي حاجه دو لوكس مثلا ولا بالعكس شي حاجه رخيصه بزاف و en même temps كاليتي مزيانه etc. دونك هنا فين كتحط لي غراند لين ديال لا استراتيجي ماركتينغ ديالك. اي بوي le marketing opérationnel هنا c'est tout simplement l'opérationnel هو التطبيق ديال الاستراتيجي, يعني c'est l'application sur le terrain ديال les décisions اللي خدينا au niveau du marketing stratégique. وشنو هاد التطبيق هذا؟ كيكون à travers les actions marketing اللي هما les 4P اللي ما غاديش نتطالعوا فيهم بزاف. donc les 4P c'est en anglais product, price, place ou promotion. يعني le produit كيفاش داير la qualité ديالو, l'emballage etc. la couleur مهم اي حاجه متعلقه بالبرودوي ديزاين تو. لو بري برايس. بليس هي لا ديستريبيوشن يعني فين غنبيع, واش غنبيع في انترنت ولا غنبيع في لي ماغازان ولا في لي سوبر مارشي ايتترا على حسب البرودوي ديالي. اي لا بروموشن اللي هي لا كومونيكاسيون يعني كيفاش غادي نبقى نتواصل مع لو كليون ونوصل له الجديد ديال البرودوي ديالي ايتترا ونقنعو باش يشري ايتترا. مثلا البوبليسيتي في لا تيلي في لي ميديا ايتترا, كاين سبونسورين, كاين بزاف ديال لي زوتي دو كومونيكاسيون واللي خص لونتربريز تختار اكثر ملائمه مع البرودوي ديالها ومع لا استراتيجي ديالها ماركتينغ. فوالا هادو هما لي غراند زيتاب ديال لو ماركتينغ. نذكروا كلكو تاش اللي كتقوم بهم لا فونكسيون ماركتينغ. réaliser des études de marché مثلا داخله في الماركتينغ d'études par exemple. collecter les informations concernant les concurrents حتى هي. établir un plan marketing هذا كيكون فيه la partie stratégique ou la partie opérationnelle. définir les caractéristiques du produit, son emballage, de la baina opérationnelle, les 4P. fixer le prix حتى هو d'un produit. définir les lieux de vente du produit, distribution. élaborer un plan de communication et la communication. donc هادو c'est des exemples ديال des activités ou des actions ou des tâches اللي كتقوم بهم la fonction marketing. كاين حتى le budget de la publicité etc. d'abord on passe à la fonction commerciale. كيف déjà on a expliqué, c'est que la fonction commerciale متعلقه بزاف بلا fonction marketing parce que tout simplement la mission ديال هاد الدور ديالها ديال هاد la fonction commerciale انها تبيع وتكوميرسياليزي ليا les biens et les services qui ont été créés par l'entreprise. للتذكير فقط ولا للاشاره,
غتكونوا شفتوا même si on avait expliqué ça rapidement في la première vidéo. Fayol, il avait parlé de la fonction commerciale, هضر على deux rôles, acheter et vendre. بحال قلتي هذاك هو le rôle القديم ديال la fonction commerciale, كانت كدير l'achat et la vente. Mais دابا l'aspect ولا le concept ديال ملي كنقولوا commercial كنفكروا automatiquement في la vente. والachat راه كاينه fonction achat بوحدها. Donc هادي غير pour préciser هاد التطور اللي كان ما بين شحال هادي فين كانت commercial كتكلف l'achat et la vente ودابا c'est beaucoup plus متعلق associé la vente. Donc la fonction commerciale كترابروشي le produit من le client, كتقربو من le client و كتعاون في la présentation ديال l'offre لهذاك le consommateur. يعني الكوميرسيال كيعاون باش présenter le produit لداك le client وكيقربو منه. Donc فيها des activités différentes بحال la distribution كتعاون في la distribution في les lieux de vente, la mise à disposition يعني transport, la livraison, la mise en valeur يعني كيفاش كتفالوريزي داك البرودوي كيفاش كتبريزونطيه تكومونيكي عليه باش ياتيري لو كليون. وهنا il faut expliquer واحد le terme important في الماركتينغ beaucoup plus précisément في la fonction commerciale, c'est la force de vente. La force de vente هي l'équipe commerciale de l'entreprise يعني les vendeurs ديالها. Les vendeurs de l'entreprise ou les commerciaux de l'entreprise كنسميوهم la force de vente يعني كنهضروا على اشخاص اللي كيبيعوا في l'entreprise. Donc comment on organise le travail de la force de vente? اولا كتكون la connaissance. دائما خصنا نعرفوا شنو كاين. يعني كندير لي fichiers clients. On doit constituer des fichiers اللي فيهم les clients, les données ديالهم, numéro de téléphone, واش عمرهم شراو, شحال شراو ديجا, etc. حتى la concurrence bien sûr نعرفوا المنافسين ديالنا شنو كيديروا. Ensuite كاين واحد la partie réflexion, تفكير. يعني خصني ندير واحد البلان داكسيون. يعني شنو غندير, شنو هما لي زاكسيون اللي غادي ندير مثلا هاد لا بيريود هادي. مثلا خصني نبريباري دي فيزيت. Les commerciaux كيديروا لا بروسبكسيون كيقلبوا على دي كليون دونك خصهم يديروا دي فيزيت على حساب كليون شمن كاتيجوري واش سي دي زونتربريز كيمشيو لي بيرو ديالهم ايتترا ولا كيدقوا في ديور دي فوا على حساب لو برودوي اللي كيبيعوا دونك كي اورغانيزيو هاد لي تورني ديالهم يعني كيفاش غيديروا هاد الدورات باش يقلبوا على دو نوفو كليون ويبيعوا لهم لو برودوي. لاكسيون عاوتاني هي التطبيق يعني كدوز ليكزيكوسيون يعني كتفيزيتي sur le terrain, كتبريزونتي لو برودوي, كتنيغوسي يعني التفاوض ولا كومونيكاسيون بيان سور شي حاجه مهمه خصها تكون في اطار هاد لي زاكسيون ديال الكوميرسيال. وبيان سور دائما l'étape الاخرى ديال لو كونترول يعني il faut rédiger des comptes rendus de visite باش يعقل بالكوميرسيال خصو يعقل على شاك فيزيت دار شنو استفد منها شنو ربح شحال دار من صفقه ديال لا فونت ايتترا يدير لا ميز اجور ديال هاد لي فيشي يكون عنده تابلو دو بور دي فيشي دو سويفي المهم ضروري يكون ان كونترول ريغولير باش نشوفوا واش لا فورس دو فونت راه كديفلوبي ليا لو بورتفوي كليون يعني البورتفوي كليون هو لونسومبل دي كليون. دونك باش تكون ان بون كوميرسيال ولا تكون ان بون فوندور سيكونوا فيك دي كاليتي كاين بزاف. هنا on va garder واحد 10 ديال لي ريغل فوندامونتال. connaître le produit bien sûr هو غادي يبيع داك البرودوي دونك لا moindre des choses انه يكون كيعرف الخصائص ديال داك البرودوي. connaître le prospect اللي قلنا ديجا كليون بوتونسيال يكون درس عارف عند من غيمشي ماشي غادي على الله ما عارفش داك البروفيل ديال داك الكليون. يكون عنده ان savoir être soft skills méthodique يكون داكشي واحد لا ميثود مرتبه. savoir réussir le premier contact النظره الاولى اللي غياخد عليه لو كليون وكتكون مهمه دونك يبدا من الاول avec une manière يعرف كيفاش يدخل لو كليون. يكون accepté comme personne مقبول on va dire كشخص. هنا on va pas dire créer كاين اللي كيقول on crée le besoin. Le besoin on peut pas le créer mais نقدروا influencer le désir du client. نقدر هو
ياثر في لو كليون باش يختار واحد لو برودوي بيان سور ا كونديسيون يكون داك البرودوي مناسب سي سور معليش غير يلصق ليه اون فادير واحد البرودوي اللي لا علاقه مع لي بوزوان ديالو بيان سور ما يعرف كيفاش يكسب داك لو كليون باش يخليه يبغي يشري داك لو برودوي. il doit savoir traiter les objections بحال قلتي المعارضه اللي كتكون عند الكليون كيقول ليه لا انا ما عجبنيش هذا البرودوي جاني كبير جاني ثقيل باغ اكزومبل دونك خص لو كوميرسيال يكون عارف لي كاليتي ديال داك البرودوي باش يعرف كيفاش يقول ليه لا راه ما ثقيلش الا ها كيفاش غتستعملو ايتترا savoir maîtriser l'argumentaire يعني لي زارغومون اللي غادي يستعمل باش يقنع لو كليون يكون ميتريزيه مزيان يعرف يدير لا كونكلوزيون ديال لا فونت. Ou bien sûr, il doit savoir fidéliser, يعني conserver et fidéliser un client ويعرف يجيري les réclamations, شكايات. il عرف كيفاش يجيريه راه غيكسب داك le client ويبقى عنده pour le long terme. Voilà, concernant la fonction commerciale. D'abord, on va passer la fonction comptable et la fonction financière. نبداو la fonction financière المالية. Donc le rôle ديالها هي la mise en œuvre ديال les capitaux, الفلوس. فيها 3 rôles. D'abord collecter les fonds, les capitaux. collecter هي تجميع يعني كيقلب على les ressources الفلوس منين غيجيبهم. Donc examiner شنو هما les différents moyens de financement وكيختار الأكثر ملائمة. هنا غادي نشوفوها في واحد لا بارتي juste après فيها شنو هما الأنواع ديال لي فينانسمون اللي كاينين وكاين à court terme وكاين à long terme. les ressources. هنا هضرنا على les ressources دابا نهضروا على les emplois فين غنامبلويي هذوك الفلوس هذوك les fonds. donc la fonction financière كتشوف توظيف ديال هذوك les capitaux ما بين investissement stock placement اللي هضرنا عليها ديجا قبل في واحد الشابيتر افون اي حتى الفلوس اللي غيتفرقوا على لي ديفيرون سيرفيس باش كل سيرفيس عاوتاني باش يتمشى خصو الفلوس و اون جينيرال جيري دوك الفلوس جيري لي فون يعني كنقلبوا على مثلا ماشي كناخذوا نيمبورط كيل سورس دو فينانسمون لقيناها كنختاروا لا موان كوتوز مثلا جيري لي فون داخله فيها حتى لا جيستيون ديال لا ريلاسيون ديال لونتربريز مع لي بريتور اللي كيسلفونا بحال لي بنك حتى لي زومبرونتور الا كنا حنا مسلفين فلوس دوطخ زونتربريز حتى الريمبورسمون مهم كيجيري اي علاقات عندنا مع دي بارتنير كونسيرنون الفلوس. دونك بصيغه اخرى الا بغينا نديفينيو لا فونكسيون فينانسيير اون بو دير كو هي لو رول ديالها هي انها تفورني لونتربريز الفلوس ولا لي كابيتو dont elle a besoin au moment où elle en a besoin et avec le maximum de sécurité et au moindre coût. يعني توفر لها الفلوس اللي محتاجاهم في لو بون مومون و بواحد سيكوريتي كبيره والمينيموم ديال لو كو. شنو هما لي 4 mots clés de la fonction financière. اولا عندي ليكيليبر فينانسي يعني يكون واحد ليكيليبر في لو بيلان ما غاديش نعطيكم ديتاي اكثر باسكو هادشي سي التعميق ديالو كيكون في سنه لا دوزيام اني يعني لو دو بيلان لو با دو بيلان ايتترا. المهم عقلوا بان خصو يكون واحد ليكيليبر في لو بيلان في لي فينانس لونتربريز. لا ليكيديتي جاي من ليكيد هو لارجون ديسپونيبل يعني سي لا كاباسيتي دو لونتربريز انها كترانسفورمي بسرعه لي زاكتيف ديالها اون تريزوري. مثلا عندها واحد ستوك دغيا تقدر تبيعو باش تحولو لفلوس باغ اكزومبل سينو سي لي ديسپونيبيليتي اللي كيكونوا في لا تريزوري. l'exigibilité هي la capacité de l'entreprise انها ترجع لي ديت ديالها في الوقت تريسبكتي لي دات ديشيونس ديال لي ديت ديالها. كتسالني لا بنك مثلا نرد لها في 30 جانفي خصني نكون كابابل نرد لا بنك في 30 جانفي باش ما تزيدش عليا عاوتاني دي فري. لا سولفابيليتي سولفابل تقدروا تكونوا ديجا كتقراو هاد الكلمه ان كليون سولفابل يعني ولا هنا كنهضروا على لونتربريز اللي خصها تكون سولفابل يعني سي لا كاباسيتي د لونتربريز انها ترومبورسي لي ديت ديالها. واش قادره هاد لونتربريز
تريغلي ولا تغمبورسي l'ensemble des dettes اللي عندها envers كاع اللي كيتسالوها. Donc on peut dire que ها هي la place de la fonction financière. C'est بحال الدورة الدموية on va dire الفلوس وما باش خدامة l'entreprise. Donc il est au cœur des différentes fonctions اللي كاينين في l'entreprise كتمدهم aussi بالفلوس اللي محتاجين باش هما يخدموا. Marketing, commercial, ressources humaines, logistique, production, approvisionnement, administration, recherche et développement, etc. Donc, des exemples. Mais c'est ça l'idée. Donc, comme la fonction financière est le soutien. C'est un soutien pour les autres fonctions. Ou كتعاونهم باش يوصلوا les objectifs ديالهم. Et elle les subit aussi. يعني يقدروا شي مرات ياخذوا de mauvaises décisions اللي عندهم des conséquences financières تقال. Donc ça y est كتحمل ديك les conséquences ديال les décisions ديال les différentes fonctions اللي كاينه. Donc l'idée c'est que اي entreprise خصها تيفالوي les capitaux اللي محتاجه. تكون عارفه شحال محتاجه ديال الفلوس باش تخدم. C'est pour ça qu'il faut distinguer les besoins de financement اللي متعلقين بلو cycle d'investissement ou les besoins de financement اللي متعلقين بلو cycle d'exploitation. C'est-à-dire هنا le cycle d'investissement استثمار الدورة ديال الاستثمار هما les dépenses pour le long terme qui ne seront récupérées qu'après quelques années. إلا كنا نستثمروا غنحتاجو فلوس وغادي نديبونسيوهم ولكن ما نرجعهمش ديك الساعات on va les récupérer après quelques années. C'est normal. Ou les besoins liés au cycle d'exploitation يعني هما les dépenses ديال court terme اللي كنريكوبيريوهم assez rapidement قل من عام. Donc c'est quoi un investissement? L'investissement c'est une dépense immédiate de l'acquisition des biens durables. كنا هضرنا عليها قبل فاش هضرنا على le capital fixe. ولكن ماشي une dépense اللي كتمشي بحالها المي اللي كننتظروا منها. Donc l'entreprise elle espère من هاد l'investissement من هاد la dépense un gain futur. وبالتالي كيكونوا عنده des besoins de financement important. ما كيكونش حاجه رخيصه كتشري مثلا ان تيران كتشري جو سي با موا دي ماغازان دي شوز لي غير يجيبوا لك فلوس مي ماشي tout de suite دي مي با لا سويت. بالنسبه لي تيب d'investissement اللي كاين plusieurs classifications. كاين مثلا investissement de création de remplacement d'expansion باينين السميه ديالهم يعني de création ملي كتكون entreprise يلاه بدات de remplacement كتبغي تشري une machine مثلا باش تغمبلاسي une ancienne machine d'expansion يعني التوسع كتزيد l'entreprise مثلا دي ماغازان جداد يعني كتزيد ديفلوبي راسها. سينو كاين واحد التقسيم اخر كتعرفوه ديجا كتقراوه في لا كونطابيليتي اللي هو l'investissement corporel يعني tout ce qui est machine voiture mobilier de bureau oui etc des choses les touchables. Incorporel يعني بحال droit au bail بحال la marque بحال des choses اللي ماشي بحال des brevets d'invention براءة الاختراع des choses les durables وغاليين ولكن ماشي ملموسين. وكاين investissement financier مثلا فاش كتشري des actions في des entreprises ou bien sûr pour le long terme. Donc le cycle اللي متعلق بالinvestissement donc le cycle d'investissement c'est un cycle long. C'est normal. كيبدا من la création de l'entreprise وكيسالي مع ملي كتسالي في l'entreprise مع la dissolution ديالها ملي كتسد l'entreprise. Et donc شنو هما les moyens de financement اللي كيحتاج le cycle d'investissement? Ce sont des moyens de financement à long terme. Et ça c'est logique. أما le cycle d'exploitation c'est un cycle court اللي كيبدا من la date d'achat ديال les matières premières وكيسالي في la date de vente de produits finis. C'est-à-dire في trois étapes: l'approvisionnement يعني l'achat, la production تصنيع مثلا ou la commercialisation la vente. سهله. Donc le cycle ديالو كيكون court. بما انه court اذا كيحتاج des moyens de financement à court terme. Donc ça c'est un petit schéma pour résumer. Donc عندنا l'investissement en terrain, locaux, machines, etc. حتى en ressources humaines.
وهنا l'exploitation achat production vente كما قلنا اللي كننتظروا منا des bénéfices. Ou justement pour cela ce n'est des moyens de financement كاينين des financements propres à l'entreprise ديالها وكاين اللي كتسلف هي من برا. هادوك ديالها منين جابتهم من ديك لا بارتي ديال لي بينيفيس اللي ما ديستريبيواتش اللي كتبقى لها في لي ريزيرف بور سون اوتو فينانسمون. هادشي ديجا كنا هضرنا عليه فاش شرحنا لا ديستريبيوسيون ديال لا فالور اجوتي. دونك دابا غنهضروا على لي موين فينانسمون ا لون تيرم. رابليفو بيان قلنا لي موين فينانسمون ا لون تيرم هما اللي كيفينانسيو ليا اللي كيمولوا ليا لو سيكل دانفستيسمون. دونك هادو ماشي جميع لي مويان دو فينانسمون اللي كاينين في العالم مي on peut dire que c'est les plus importants. عندي l'autofinancement, l'augmentation du capital, l'emprunt bancaire et le crédit bail. نشرحو كل واحد rapidement. شنو هو l'autofinancement؟ هو كتفينانسي راسها براسها هادشي اللي قلنا دابا نيت. دونك هي لا كاباسيتي دو لونتربريز انها تفينانسي لو سيكل حتى d'exploitation المهم les deux cycles ديالها d'investissement et d'exploitation par ses propres moyens. يعني c'est une ressource منين جات من l'activité de l'entreprise كما قلنا ملي كنبقى نقسمو في لا فالور اجوتي كنوصلوا للبينيفيس كتعطي une partie des dividendes les actionnaires وكيبقى لك les réserves ديال l'entreprise. L'augmentation du capital. Donc les entreprises شنو يقدروا يديروا le capital باش بادين راس مال كيزيدوا فيه مثلا عندهم 1 مليون درهم كيقولوا نزيدوا 500,000 درهم سوا كيعيطوا لهاد لي زاسوسيونيت اللي كاينين دابا زاكسيونير كيزيدوا سوا تو سامبلومون كيجيبوا دي زاسوسي جداد باش يوغمونطيو لو كابيتال باش كيديروا دو نوفيل زاكسيون ولا على حساب لي بار سوسيال الا كانوا دي انتربريز ولا دي سوسيتي دو بيرسون. المهم لو كابيتال كيكبر وكنحتاجوا فلوس مقابلين لهداك الكابيتال اللي كيتزاد. emprunt bancaire كلشي كيعرفو. donc c'est un emprunt à long terme اللي كتكونتراكتيه l'entreprise auprès d'un organisme financier la banque واللي كيفينانسي ليها بزاف الانواع ولا جميع الانواع ديال لي انفستيسمون. دونك شنو هو المقابل؟ سي ان l'emprunteur يعني اللي تسلف الفلوس يعني l'entreprise كتخلص دي زانتيغي وكتغمبورسي داك الكابيتال اللي امبرانتات على حساب واحد لاشيونس كي بيان ديتيرميني. هذا كلشي كيعرف لومبران بانكير انا سي جوست اون اكسبليكاسيون ديالو. وكاين حتى ان اوتر موين فينانسمون اللي هو لو كريدي باي ولا سكون ابل لو ليزينغ. دونك هنا في بلاصه ما لونتربريز كتشري مثلا واحد لا ماشين تاخد كريدي من لا بانك باش تخلصها كتكريها من عند مولاها بحال غير كارياها ما كتكونش في السميه ديالها كتبقى كارياها بوندون كتكون دايره معاها لا بيريود باغ اكزومبل 3 ans 5 ans ايتترا. و في الاخر ديال لا بيريود اللي حددت معاها كاين واحد لا بوسيبيليتي داشا كتلقى راسها مثلا خلصات واحد 80% بداك الكرا اللي كتكون خلصات باش تستعمل داك لو بيان. ديك الساعه لونتربريز كتختار يا اما ما كتشريش داك لو بيان صافي كتخليه يا اما كتقول اجي نخلص لو روليكا اللي بقى وتولي هاد لي موبيليزاسيون في السميه ديالي. فوالا دونك سي سا لو ليزينغ ولا لو كريدي باي مي سي اون لوكاسيون افيك في الاخر واحد لوبسيون داشا. اوبسيون سا اختيار يا اما لونتربريز كتختار تشري داك لو بيان باش كيولي ديالها ولا لا. دابا لي موين فينانسمون ا كور تيرم عندي le crédit fournisseur, l'escompte, la facturage, les facilités de caisse et le découvert bancaire. On a juste ma badiyage. Bien sûr, comme قلنا هاد les moyens de financement à court terme لاش كيصلحوا pour financer داك le cycle d'exploitation اللي قلنا كيبدا من l'achat de la matière première jusqu'à la vente ديال les produits finis. شنو هو الكريدي fournisseur؟ هذا كلكم كتعرفوه. Donc tout simplement, c'est un crédit le fournisseur qui est accordé les entreprises clientes. Donc l'entreprise cliente كتشري مع عند fournisseur matière première مثلا ولا اي حاجه وكتنيغوسي مع الفورنيسور لي ديلي de paiement كتقول له
ما نخلصك تدوز 30 يوم ولا 60 يوم ولا 90 يوم على حساب شنو اتفقوا. l'escompte c'est un genre de crédit نوع من الكريدي اللي كيخلي l'entreprise elle perçoit le montant ديال la créance قبل son échéance, c'est-à-dire l'entreprise باعت دابا كنهضروا على العلاقه ما بين l'entreprise والكليون ديالها. l'entreprise باعت un produit le client ديالها, le client خلصها بواحد l'effet de commerce, lettre de change etc. اللي هو c'est un moyen de paiement à crédit. وهاد l'effet de commerce كتكون فيه l'échéance, كتكون انت درتي مع الكليون ديالك كيخلصك مثلا le 30 avril. ولكن l'entreprise احتاجت الفلوس le 15 avril. شنو كدير؟ كتدي هاد ليفي دو كوميرس لا بانك ولا بانك بحال كتخلصها قبل ليشيونس. عاد من بعد بيان سور كيجي لو كليون في لو 30 كيخلص لو مونطون ديالو. بيان سور لا بانك كتربح مع لونتربريز لي زاجو. مثلا نقولوا حنا نبسطوها 1000 درهم, دونك لونتربريز غادي تعطيك 900 درهم, وديك 900 درهم تخليها بحال زعما خلاص ديال لي زاجو. بيان سور كاين واحد لو لا مانيير دو كالكولي هاد لي زاجو mais ça nous intéresse pas ici bien sûr. La facturage c'est قريب شويه le principe قريب, le principe attention ماشي. donc هنا l'entreprise carrément عندها créance, يعني عندها, vous savez ce que c'est qu'une créance, يعني كتسال des clients واحد المونطون d'argent و كتمشي كتبيع دوك لي كريونس لواحد لا سوسيتي سميتها فاكتور ولا سوسيتي دا فاكتوراج. دونك بحال دونك شنو اش كيديروا هاد لي فاكتور؟ كيشريو تو ولا جوست اون بارتي من لي كريونس كليون ديال شي انتربريز وكيعطيوها الفلوس حتى هي كتكون محتاجه الفلوس قبل عاوتاني ليشيونس, ومن بعد بينهم وبين لو كليون هما اللي كيوبتونيو لو ريغلومون من عند لو كليون بار لا سويت. مي سي شير هما لا بيان سور كياخدو لا بارتي ديالهم. Découvert bancaire et facilité de caisse, ce sont des ressources à très court terme. اللي كتاخدهم l'entreprise من عند la banque ديالها. C'est-à-dire la banque كتautoriser هاد l'entreprise ان يكون le compte ديالها débiteur في واحد la période déterminée. Attention, compte débiteur في la banque المعنى هي solde négatif. Ça veut dire que l'entreprise, je sais pas, عندها واحد 200 dirhams في الكونت, j'ai n'importe quoi. ولكن كتنيغوسي مع لا بنك باش تشري مثلا 1000 درهم, يعني بحال غتبقى ليها ناقص 800 درهم. دونك لا بنك خلات l'entreprise انها تاخد فلوس اكثر من داكشي اللي عندها في الكونت. سي سا ان كونت ديبيتور. الفرق ما بين فاسيليتي دو كاس و ديكوفير هي لا دوري tout simplement. يعني لا فاسيليتي دو كاس كتكون جينيرالمون انفيريور ا 1 mois ou bien sûr découvert كيكون اكثر, مي بيجو نقل من عام باسكو سي دي ريسورس كيما قلنا ا تري كور تيرم. bien sûr حتى هما فيهم حتى حاجه ما فيها بورصه, سي سور. سي بور سا كو لا بنك راه كتربح مع هاد لي ديفيرونت اوبيراسيون. فوالا. D'abord, on passe à la fonction comptable. Elle permet de voir à tout instant comment sont utilisés les capitaux. كيفاش كنستعملوا les capitaux. حيت كاين جوج الانواع د الكونتابيليتي. كاين la comptabilité générale, كاين la comptabilité analytique ولا de gestion. Donc la comptabilité générale اللي كتعرفوا كاملين كتسيزي ولا كتانغوجيستري ليا لي موفمون ولا les opérations ما بين l'entreprise et les tiers. يعني واحد كتعامل معاه l'entreprise. Ça peut être les actionnaires, les associés, les prêteurs, les fournisseurs, les salariés, les clients. المهم اي واحد كتكون ما بينه وبين l'entreprise des opérations ديال الفلوس. وكما قلت لكم la comptabilité de gestion, la comptabilité analytique d'exploitation هادي كتenregistrer des elle traite les opérations ou des mouvements internes à l'intérieur de l'entreprise.
les écarts. Donc هي كتحسب لي les coûts تكلفة يعني بشحال تقام عليه le produit. La comptabilité générale est obligatoire alors que la comptabilité analytique n'est pas obligatoire في la loi. Mais quand même مهمة يعني أي شركة راه خصها تعرف بشحال تقام عليها داك البرودوي اللي كتصنع باش تقدر تعرف واش كتبيع بالخسارة بشحال تبيع داك البرودوي etc etc. Donc les missions de la comptabilité أنها تévaluer le patrimoine يعني الأملاك والممتلكات ديال l'entreprise تعرف le résultat ديال l'exercice تبرودوي des états financiers يعني des documents financiers اللي فيهم les résultats de l'entreprise etc. Et aussi elle constitue le moyen de preuve en cas de conflit ou de litige مع شي partenaire. La comptabilité c'est un moyen de faire les preuves كتقول لك la facture ها بشحال هذا شنو درنا. Donc c'est un moyen de preuve auprès des tiers. Donc justement علاش كنديروا هاد les états financiers ولا هاد كنخرجوا هاد les résultats les exercices etc. باش نانفورميو. Donc la comptabilité عندها واحد le rôle d'information ديال les décideurs يعني كياخذوا les décisions في l'entreprise, les dirigeants, les apporteurs de capitaux يعني les associés ولا les actionnaires حيت هما اللي حاطين فلوسهم في ديك l'entreprise donc خصهم يعرفوا فين كيمشيو. Les créanciers اللي كيتسالونا الفلوس بحال لا بنك ولا les fournisseurs etc. الادارات les administrations يعني l'état administration fiscale etc. Donc la comptabilité كتحتاج des données. كاينين des données en interne كاين des données en externe. En interne يعني à l'intérieur de l'entreprise كنلقى هاد les informations بحال شحال عندي في ستوك لي سالير اللي كنعطي لي زور اللي يخدموا الناس لو طو اورير باش كيخدموا etc. En externe يعني اللي ما بيننا وبين لي بارتنير اكستيريور بحال لي فاكتور اللي كيكونوا بيني وبين لو كليون ولا بيني وبين لو فورنيسور لي شيك لي زامبو دي شوز اللي كتعامل بهم l'entreprise. ودونك لا كونتابيليتي كتستعمل هاد لي دوني وكتخرج ليا هاد لي دوكيومون كاملين هادو مخلطين ما بين لي دوكيومون ديال لا كونتابيليتي جينيرال اي اناليتيك. كاين لي طابلو دو بور لو كالكول كاين شي واحد هنايا زايد ديال لي كو لي كونت انويل مثلا بيلان سي بي سي ايتترا لي بولتان دو بي لو كونت دو ريزولتا اللي هو كونت دو ريزولتا هو لو كونت دو سي بي سي في المغرب لو بيلان ايتترا لي زيتا دو سانتيز اوسي. Alors, بالنسبة l'organisation de la comptabilité générale, comme on l'a déjà dit auparavant, les petites entreprises, mais qui connaissent الناس كتار. Donc, une seule personne, généralement, هي اللي كترياليزي les opérations كاملين. أصلا ما كيكونوش les opérations كتار. Par contre, mais qui connaissent très grandes entreprises, la comptabilité, elle peut être dispersée dans différents services. On a dit, j'avais donné l'exemple ديالها في la première vidéo ديال les fonctions. Donc, كاين لي زونتربريز الكبار اللي كيتقسموا مثلا كيقولوا لا كونطابيليتي نقسمها على ثلاثه. كاين لو سيرفيس كونطابيليتي فورنيسور كاين لو سيرفيس كونطابيليتي كليون كاين لو سيرفيس كونطابيليتي تريزوري etc. Donc dans les entreprises اللي كيستعملوا un logiciel de gestion intégré donc les logiciels développés ديال لا جيستيون كيكونوا فيهم بزاف ديال لي موديول بحال كونطابيليتي كيكون فيه الجيستيون دو ستوك كيكون فيه لا فونت كوميرسيال etc. دونك تقدر لا سيزي تكون يديروها دوطخ سيرفيس بحال كوميرسيو مثلا اللي يبيع شي حاجه يدخلها باغ اكزومبل. دونك سي كل انتربريز كيفاش كتورغانيزي راسها بور بيان موني لو طرافاي. واحد الحاجه حتى تقدروا تعرفوها سي كو لا كونطابيليتي نقدروا نكسترناليزيوها. اكسترناليزي هي نكلفوا شي واحد اخر يديرها في بلاصتنا لمن. دونك جينيرالمون سي des cabinets d'expertise comptable ou la des fiduciaires etc. ou la كاين اللي كيديروا des saisies comptables à l'étranger كتقام عليهم رخص. Et voilà, donc la deuxième vidéo elle touche à sa fin et rendez-vous dans la prochaine et dernière vidéo de ce chapitre اللي غنهضروا فيها على la fonction achat et la fonction logistique et puis en dernier lieu la fonction technique ou la fonction de production. Merci d'avoir suivi et préparez bien vos questions.